شوفوا سمسم فين جالس، فين ضربها بالنعسه. كنت كنصايب هنايا الخرشف، صايبت هنايا الخرشف وخليته هنايا باش يلوى شي شوية د الخرشف، حيت كنحتاج هاد الورق وهاد الشيء باش كنيبسو، كنستعملو في الجريدة ديالي. وخليته هنايا طلقتو زعما هنايا باش ينشف ويبس شي شوية. مع هادشي راه غير في السطح. ايوا شوفوا فين جاي، شوفوا سمسم فين جا وناس. شوفوا ناري على قط عندي، حمق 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 بلا قياس. شوفوا غادي شتت لي هادشي وانا خليته هنايا exprès باش زعما ينشف. صايبته هنايا البارح في العشية هنايا في هاد السطح، ايوا باش كيبس. وديك الساعة كان بحال اللي كنفرتو كنستعملو النباتات ديالي. راه اللي عارف اللي كيتفرج في الفيديو ديالي راه غيشوف راه عندي جريدة في السطح زوينة. ايوا هادشي شوفوا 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 الكبيده، شو الاخر جاي يطلع عليها، الاخر جاي يطلع. الله الله الله. شوفوا هاد الطبلة هادي راه ماشي ديال الماكلة، غا كنصايب عليها هنا الامورات. وزيدون لو غيقول لي ويلي ويلي كيطلعوا على القطط فوق الطبلة. ايوا من بعد هادو قطوطي وليداتي عزازين عليا، وكندير لهم التقيم وكندير لهم الشوكات ديالهم وبالكرنيات ديالهم، كيمشيو للطبيب ونقيقين. اصلا ما كنعيفهمش، كنقيل كنبوس فيهم ونعنق فيهم. سمسم ها ولدي امامي الزين الفنون الحبيب القربوج. شوف شوف هذا ايكو، هذا الحشومي الهبيل، هذا كيحشم، هذا شوف كينقي راسو. هذا خلاص ملك الجمال، ولكن في نفس الوقت الباسل الخايب المخامش الموسخ ما بغاش يتعلم ليا كاع الطواليط. ايوا خليو هادشي يبس الله يرضي عليكم باش نمشي نزيد نخرجوا الشمشه يزيد يبس مزيان. صايبوا الشجيرات ديالي، يلا خليو لي هادشي يبس ما تشتتوه لياش الله يرضي عليكم. شوفوا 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 الجريدة هاد الساعة عاد كيطلعوا الشجرات، عاد كيطلعوا الوراق. الرمانه هي عاد بدات كتطلع الوريقات. التوتة تبارك الله هي خرجات الوريقات. ايوا هادي سميتها بعدا الكاكي، مازال كاع ما خرجت الوراق. المهم الجريدة في هاد الساعة مازال ما زويناش، وعاد راني كنقاد فيها. هادي عاد شريتها، هادي زوينة، هادي عاد شريتها عاد غرستها. داك الليمون، داك الليمون الصغيور ها هي. هادي حتى هي كاكيه مازال ما خرجتش الورق. هاد الحامضه ها هي فين رجعت، الحامضه رجعت قرعه مسكينه، حامضه وحده اللي درت هاد العام، ولكن ها هي راه بدات عاوتاني كتلقح، هي راه كلها راه بدات كتلقح. هنا راني دايرة واحد الروينه ها هي مازال راه عاد كنغرس، عاد كنعاود كنجدد، وخصني هادشي كامل خصني نعاودو، هادشي كامل خصني نعاودو ونجددو. صافي طلع لي في راسي، خصني كلشي نعاودلو كلشي. كاين بزاف الامورات اللي هنا مهرسه واللي صافي شرفات واللي هادي. كاين هنا شي امورات اللي عاد غرستهم عاوتاني. هادي ديك الحامض الكافيار حتى هي عاد كي شريتها، ها هي كانوا فيها شي حبات ولكن طاحوا خلاص. الداليه ياك بدات كتكبر. ايوا خلاص هاد الشباك اللي رجعت مدورة اللي ما عمرو ما كان عندي في الغرس ديالي. هذه واحد الكاموسه زوينة. هاد الشباك هذا اللي رجع ضيع لي الديكور، السبب ديالو هو داك المسخوط ديال سمسم اللي كتقدروا كتقيلوا كتدافعوا ليا عليه، حيتاش ما بغاش يتعلم ليا الطواليت، وكان كيجي ليا يخبش ليا هنايا في الحبوقه كيخسرهم ليا. ايوا ودابا هنايا ها نتوما راني هنا مرونة الدعوة، ولكن ها قريبا غنوريكم الجريدة ديالي عاوتاني بحله جديدة زوينة، حيت هادشي كامل غادي نعاودو، هادشي كله غادي يتعاود. هنا يلا غرست هنا يلا غرست هنايا المعدنوس. ايوا المهم هاد الساعة مراونة الجريدة ديالي، ولكن اللي بغى يشوف الجريدة ديالي كي كانت كتحمق ومستفه ومقاده وداكشي زوين وهذا، دخل الفيديوهات ديالي القدام وغادي تشوفوا، اللي ماشي قدام بزاف بزاف. انا نسيت ما وريت لكمش هادي دي ورقة سيدنا موسى. المهم هادشي كامل عاد راني كنخدم فيه، ان شاء الله غادي نصبغ الفيزان. الاخر الحبوقه كاملين غادي نصبغهم، وبزاف د الحاجات غنحيد من اللي غيتلاحوا. المهم غنجمع هاد الروينه. ايوا قريبا ان شاء الله من هنا للربيع غتكون عندنا واحد الجريدة فعلا تركه كما كانت عندي العام اللي فات، والعام اللي فات كانت عندي جريدة هنا كتحمق، راه كاينين les vidéos ديالها. ايوا هادشي ما كان. ايوا داك الموسخ اللي السبب اللي ضيع لي الديكور، وبديت كندير الشباك للشجر. ها هو، ها اول مرة ديال اللي كتدافعوا عليه، ناري صحاب تيك توك شحال كيدافعوا عليه. الفيديوهات ديالو ما كاين غا 87 K، 80 K في يومين، في 3 ايام. ولكن هنا اليوتيوب ما كيطلعوش les vidéos ديالهم، ما عرفتش علاش. المهم ها نتوما ها هما فين. هذا المرضي ديالي اللي هذا ال gris، المرضي ديالي اللي ما عمرو ما وسخ ليا في شي بلاصة من غير الطواليت. شو الزين ديالي، شو الفنون الظرافات الحشومي، يا ملك الجمال الموسخ هو هذا المارتيلي الخامج. هادو خلاص، هادو عاد حتى هما غادي نغرسوهم. هادو كنت غرستهم داك المرة. شي انواع ديال الكرموس، شي نويعات ديال الكرموس زوينين جايين منين ومنين. هادي خلاص غير شي طرفه ديال الكاكي زوينين حتى هما، ها هما بداو كيلقحوا، هانتوما راه بدا كيديروا اللقاح. خلاص هنا عاوتاني شي وحدين هادوك الاخرين ديال الرمان. ايوا شكون اللي بحالي مبلي بهاد الغارس. المهم هاد الصوت ربما غادي يجيكم ناقص، كنصور وكنهضر غير بشوية. ايوا ما كنتش ناوية على هاد الفيديو الصراحة، الله والله ما كنت ناوية على هاد الفيديو. وخلاص هادو صحاب اللي كيحمقوا على الاعشاب، ها هي شكون كل واحد يقول لي في les commentaires كي كتسميوهم. هاد العشوب هادو اللي كنديروا بهم الحريشه وكنرفسوها ولا. ها هي عاوتاني هنايا مع الحامضه، ها هي. سبحان الله العظيم. شوفوا شي كريمات هما بداو كيديروا الورق، هما بداو كيخرجوا. هادي خلاص هي بدات كدير كاع الحبات ديال الكرموس، وشي وحدين مازال كاع ما خرجوش، مازال ما خرجوش. بحال هادي هي، لا هادي هي بدات حتى هي كتخرج. هادي مازال ما خرجاتش كاع لا ورق لا والو. ناري ضيع لي هاد السلك الصراحة، هاد الشباك ضيع لي الديكور. ولكن اش غادي نقول سيمسيم الله يعطيه ما ياكل، هادشي كامل بسبب سيمسيم. ما هو هادشي كان tranquille عايش بخير في عهد سيمسيم، في عهد سيمسيم واحد وبيوتي وايكو. تا جا هاد المارتيلي الخامج خلاني ندير هاد الشبابك، ما عرفت كي غادي ندير مع ما بغاش كاع يتعلم ليا الطواليت. ايوا المهم مع عواشركم مبروكه، وسمحوا لي على الفيديو ما بديتو لا بالسلام لا حتى بشي حاجة، حيتاش ما كما قلت ما كنتش ناوية كاع ندير هاد الفيديو نهائيا. يلا تحياتي للجميع.